يا جدع، يا مين يوديني برلين بلد الأحلام والروقان. انا ومحمود خلاص اتفقنا، طالعين برلين يوم وراجعين. قررت انا ومحمود نطلع برلين من شتوتجارت، مع ان انا رحتها قبل كده من 10 سنين كسائح. كنت رحتها عشان اشوف المعالم السياحيه اللي فيها، وكنت حابب المره دي ان ازورها مع ناس مقيمين في برلين نفسها عشان اشوفها بطريقه مختلفه، بنظره واحد عايش فيه بلد نفسها. حكشة، احنا رايحين فين يا حكشة؟ برلين، رايحين برلين بيبيز. جهزنا طيارتنا من شتوتجارت لبرلين، واخيرا بعد ساعتين وصلنا بلد التاريخ والفن والروقان. متجهين عند طارق صاحبنا اللي هيستضيفنا عنده في البيت اليوم ده طارق وده محمود. الراجل ده 100 اللي اي حد يجي برلين ومش عارف ينام فين يكلم طارق. هو طارق انا فعلا ما بدورش على الكشري، اجي اكل كشري في اي مكان، بس كل ما اروح لحد في اوروبا انا لازم يشوفني يتوهم على الكشري. فجينا الكشري لوكس ناكل كشري. وفي الحقيقة أنا ما ندمتش ولا 1% حتى على القرار ده، وده بسبب إن ده كان أحلى كشري أنا أكلته في حياتي كلها، أحسن من أجدع كشري في مصر. ولا تقول لي بقى كشري وسط البلد ولا كشري مصر الجديدة، لا ده عدى كل التوقعات إلا في حاجة واحدة بس، في السعر 8 يورو. والسر في الكشري ده كان طعم البصل المحمر المسكر محطوط على الكشري من فوق، كان طعمه خطير ما يتوصفش. وغير البصل المسكر ده حاطين فستق ومكسرات على الكشري. لا كان مختلف فعلا. محتاجين ان بعدها طبعا نتمشى شوية عشان نخدم الوليمة اللي احنا كناها دي، وبعد كده خدنا القطر على مكان من اشهر واهم الاماكن في برلين، واسمه الماور بارك. كل حد من كل اسبوع الناس بتتجمع في المكان هنا، مكان هيبستر كده، تلاقي كل حاجة، اللي قاعد بيتشمس في الجنينة، واللي بيلعب مزيكا والناس ترقص، واللي بيلعب مزيكا واربعة بس بيسمعوا، واللي فاكس للدنيا خالص وقاعد بيلعب باسكت. كل واحد في حاله، واهم حاجة الناس متفقة عليها هي الاستجمام والانبساط. بجانب الكلام ده بيعملوا زي سوق كده صغير اسمه فلي ماركت، أي المكان اللي بيتباع فيه كل حاجة هاند ميد أو أي حاجة قديمة أو أي لبس مستعمل، بتتباع عادي يعني مفيش أي مشكلة خالص عندهم. أهم مكان بقى في الليلة دي كلها الكاريوكي. الناس بتيجي تتجمع هنا كلها، في راجل صاحب الشو ده هو اللي بيختار واحد من الناس هو يجي يغني أغنية مشهورة للناس كلها عشان تسمع وتتفاعل معاه. طبعا في ناس بتختار مزيكا زي وشهم فمحدش بيتفاعل معاهم خالص، مامته واخته مثلا، وفي ناس كانت بتختار أغاني ترقص الناس على الأغنية كلها من الصغير للكبير. احنا بقى بنعمل حاجة تانية خالص، احنا جايبين شواية وفحم سريع الاشتعال وصدور ووراك فراخ، وقعدنا نشوي وناكل ونشوي وناكل ونشرب عصير بس كده. فضلنا مع مزيكتنا احنا قاعدين مع الجو الجميل والناس الرايقة دي من غير بقى هم ولا تفكير في شغل ولا مذاكرة. طبعا من كتر ما الناس كلها نفسها تبقى معانا فعملنا صحاب جداد كده. طبعا الدم المصري الحامي برضو أصر انهم يقعدوا ياكلوا معانا. بس للأسف اليوم بيخلص ولازم نرجع نبات عند طارق عشان تاني يوم الصبح نلحق نرجع على شتوتجارت. ومش كده بس، لا ده احنا معرفناش ناخد طيارة، فمحمود حجز بلابلاكار، شركة زي أوبر كده بس للسفر، حجز عربية توصلنا شتوتجارت في 7 ساعات. وحظنا جه مع راجل كبير بس ظريف جدا جدا جدا، وعربيته من أقدم العربيات شركة رينو عملتها في حياتها. واللي يضحك أكتر إن العربية دي معمول بيها فوق 1,000,000 كيلومتر، حاجة عمري في حياتي ما شفتها ولا عرفت اتخيلها. بس خلينا في اللي احنا فيه دلوقتي، راجعين على شتوتجارت. بس طبعا يوم في برلين عمره ما كان كفاية ولا شهر ولا سنة
احنا انبسطنا جدا جدا جدا، وان شاء الله هباجي ألمانيا تاني، لان دي من اكتر البلاد اللي انا اتبسطت فيها في السفرية دي. وبعد 7 ساعات وصلنا شتوتجارت، وانا حضرت الشنطة وسافرت من ألمانيا على بلد جديدة. بس كده، سلام. محمود، ما تيجي نروح برلين صد رد كده والنبي. طب يلا البس بسرعة، اخلص، هو انت لسه هتسبلي؟ ماشي